وهلا هلا، وش راكم؟ ان شاء الله راكم لاباس. انا ça va الحمد لله. شوفوا، اليوم دخلت للكوزينه بكري، دخلنا يعني انا وماما تعاوننا، ما حبيتش ندير الغلطة تاع البارح، قعدنا هكاك بلا فطار. المهم شوفوا، كانت عندنا الشوربة donc c'est bon، يعني تهنينا منها. كانت عندنا البوراك ودرتو البارح وما كليناش، ثم درنا غير deuxième plat اللي درناه، درنا السلق، درناه بالبطاطا مقلية الله الله، ودرناه بالبيض. هذاك البوراك قليتو، وشريت تاني ال flan. شوفوا، remarquيت حاجة في ال flan نواره تاع هاد العام، راه يجي كارثه، يا اما يجي خفيف grave يا اما يجي ثقيل grave. donc والله ما عرفت وين راهو يعني ال problème، الا راهو فيا ولا قولوا لي الى même نتوما. اليوم بدلت ال flan، شريت هذا flan تاع كراميل تاع رابحه، وان شاء الله يجي بنين نقول لكم. المهم، وتاني طيبنا طعام للسحور ودرنا jus d'orange، هكا jus يعني طبيعي. وهذه هي، هذا واش درنا، درنا الحميص شلايد والحمد لله. عندنا طاجين الحلو داخل شهر complet من الفريجيدان خارج، وهذه هي. هيا دوكا ما غير نقول لكم صحة فطوركم، صحة سحوركم، و bye.